السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الصف الأول الثانوي، اليوم إن شاء الله بنراجع مع بعض مراجعة سريعة على باب التشابه. عارفين طبعا يا جماعة، عشان الشبه مضلعين عندي شرط مهم جدا اللي هو إيه؟ الزوايا المتناظرة تكون متطابقة والأضلاع المتناظرة تكون متناسبة. أول سؤال عندي يا جماعة في الدرس الأول هو الدرس مضلعات متشابهة. بيقول لي في شكل المجاور. طبعا نقرأ من اليسار يا جماعة، من اليسار مهم جدا، الترتيب مهم. مطلع MNPQ يشابه المضلع XYZW. طالب مني معامل التشابه، أجيبه إزاي يا جماعة؟ أبدأ باللي فيه MN يا جماعة، أبدأ بالMN اللي هو ده. تمام كده؟ تلاحظ كده موجود هنا بس 4، الضلع اللي هو اسمه WX. أجي هنا WX يا جماعة الأول والأخير، هنا QM، يبقى نقسم QM على WX. بدأت من دي يا جماعة منين؟ بدأت من QM. ليه؟ بدأت ذكره الأول، ده ذكره الأول. QM عندك يساوي 8 والدبليو اكس بتساوي 4. 8 على 4 بتساوي 2 على 1، يعني بتساوي 2. السؤال التالي واللي في شكل مجاور، المثلث جا ال ام يشابه المثلث كيو اس تي. أوجد قيمة اكس. اكس يا جماعة عندك اف طلع اسمه ال ام، أشوف عندي هنا ال ام زي مين؟ ال ام يناظر اس تي. اس تي عندك اللي هو بكام؟ اس تي ب3. أقوله كده، يبقى عندك 6 اكس ناقص 3 مقسومة على 3 يا جماعة اللي هي كام؟ هي اس تي يساوي. أجيب برضه أي ضلعين تانيين معروفين نكون متناظرين. عندنا مثلا طلع ده اسمه جا ام، معروف. هل جا ام يا جماعة يناظر حاجة تانية معروفة؟ الجا ام يا جماعة أول والأخير يناظر كيو تي. طيب هنا عندي الجا ام بتساوي 4 والكيو تي بتساوي 2. طبعا أختصر أحسن، هتساوي 2 على كام؟ على 1 ضرب تبادلي، يبقى 6 اكس ناقص 3 بتساوي 3 ضرب 2 بكام؟ ب6. تيجي هنا بإشارة موجبة، يبقى 6 اكس بس بتساوي كام؟ 9. اقسم الطرفين على 6 يا شباب، يبقى اكس بتساوي كام؟ 9 على 6 فيها 1.5. في الشكل المجاور، المثلث ABC يشابه المثلث DEF. محيط المثلث DEF يا جماعة، المحيط يعتبر زي ضلع بالظبط، يعني ضلع على ضلع يساوي محيط على محيط يا جماعة، يساوي محيط على محيط. تمام كده؟ ابدأ بأي واحد ما يهمكش، هم ترتيبهم صح وخلاص. لاحظ ده كده ترتيبه كام؟ 7 زائد 5 زائد 6. المحيط يا جماعة هنقول له 7 زائد 6 زائد 5 على 12 و6 18. تمام كده؟ يبقى الأول يا جماعة المحيط الأولاني 18، المحيط التاني سمي إكس أي حاجة، هتساوي كام على كام؟ آخد أي ضلع مع نظيره، أي واحد مع نظيره يا جماعة. لاحظ هنا معروف عندك بس دي إي، أشوف هنا يا جماعة الدي إي، هنا الدي إي الأول والتاني، يبقى هنا برضو اي بي. طب من فوق ومن تحت يا شباب؟ المحيط الكبير يبقى الضلع الكبير يا جماعة الأكبر. لاحظ كده؟ طيب عندك هنا قلنا ال AC مع، لا ال AB معلش، ال AB اللي هو 5 مع ال DE اللي هو 3. ضربة تبديل يا جماعة، يبقى 5 بتساوي 8 ضرب 18 يدينا 4 وكام؟ 5 8 3 24، 1 في 3 2 5. اقسم على 5 يا جماعة، على 5 وعلى 5. 5 على 5 فيها الواحد، 4 على 5 ما ينفعش نحط صفر، نحط فاصلة يا جماعة وصفر يا جماعة، بقت 40. 40 على 5 فيها كام؟ 8. يبقى الحل 10.8. إذا ما عرفت تحسبها كويس اعملها بالحاسبة، ريح نفسك. طيب بس اللي بعد كده يا شباب، الدرس اللي بعده المثلثات المتشابهة. بيقول لي هنا حدد إذا كان كل ما يأتي مثلثات متشابهة أم لا، وإذا كان كذلك اكتب عبارة التشابه. ماشي يا شباب، اتفقنا أول قلنا إيه؟ إما يكون أضلاع أو يكون زوايا. الأضلاع تكون متناسبة والزاوية تكون إيه؟ متطابقة. طب ده 47 يا جماعة 90، أجيب التالتة. طبعا دي زائد 90، جي زائد اف 90 يا جماعة. يبقى عايز أجيب الجي أقول له 90 بس طرح 47. طرح يا معلش، طرح.
يبقى 10 ناقص 7 على 3. عندك 8 ناقص 4 3. دي 43 يا جماعة. 43 دي 44. طبعا دي تكون كام؟ هتبقى 46 برضه. مختلف. أقول له لون إيه؟ غير متشابهة. بس نيجي هنا يا شباب، هتلاقي إن الزاوية دي بتساوي الزاوية دي بالتقابل بالرأس. الضلع ده يا جماعة 22. تقول له 22 دون اسم اللي مقابله 11 هتساوي 2. الضلع ده اللي هو 20 المناظر له أهو 10 بتساوي برضه 2 يا جماعة. أقول لهم إيه؟ متشابهان. طبعا بعلاقة إيه يا شباب؟ ضلع زاوية ضلع اللي هو ال SAS. طيب طالما متشابهين كده اكتب عبارة التشابه. أقول له إيه؟ المثلث. اكتب الأول ده إيه ترتيب براحتك عادي براحتك. ابدأ من T من W أي حاجة مش هتفرق. يبقى TWZ يشابه. هنا لازم نرتب يا جماعة التاني حسب الأول. يعني التي زي مين؟ الواي تبادل داخلي واي. الدبليو زي نفسها يا جماعة. والإكس زي مين؟ الزد هنا إكس. يقف منصور بجوار بناية عندما كان طول ظله 9. هذا مثلا يا جماعة الشخص هنا واقف أهو ظله ب9. طيب وكان طول البناية عندي بناية برضه يا جماعة طبعا أكبر شوية. طول ظل البناية الظل بس ب322.5. إذا كان طول منصور 6 فكم قدم ارتفاع البناية يا جماعة؟ البناية دي طبعا ده ارتفاع القدم كلها اعتبره إكس. أقدر أحل إزاي؟ أقول له مثلا طول منصور على طول البناية يساوي ظل منصور على ظل البناية، أو طوله على ظله يساوي طول البناية على طول البناية. كله صح. المهم أمشي بالترتيب صح يا جماعة. أعرف أقول له كده مثلا الإكس مقسوم على 322.5 كان طول البناية على ظلها يساوي طول منصور على ظله. اختصر دي ودي على 3 وعلى 3 يا جماعة برضه هتساوي 2 على كام؟ على 3. وضرب تبادل يا شباب. يلا 3 في إكس ب3 إكس قلنا 3 إكس بتساوي 2 في الرقم ده يا جماعة بكام؟ 2 في 5 هذا 10. 2 في 2 ب4. 1 ب5. طبعا 2 في 2 برضه ب4. و2 في 3 بكام؟ ب6. طبعا احنا نفصل على رقم 1 يا جماعة دي مش موجودة خالص. 645 اقسم على 3 واقسم على 3 عشان تجيب إكس لوحدها. يبقى إكس بتساوي كام؟ 6 فعل 2 4 3 فعل 1 وباقي 1 بعد 15 على 3 فعل كام؟ 5 215 قدم. الدرس اللي بعده يا جماعة المستقيمات المتوازية والغزائر المتناسبة. بقول هنا أوجد قيمة إكس. هنا يا جماعة طالما عندك في توازي ركز كده بس في السؤال. طالما في عندك توازي يا جماعة أقدر أقول مثلا القطعة دي اسم دي يساوي ال AE اسمة AD، أو تقول له ال AD كلها ال AC كلها اسمة AB عادي. الكل على الجزء يساوي الكل على الجزء، أو الجزء على الكل يساوي برضه الجزء على الكل. حسب السؤال امشي بيه يريحك. هنا يا جماعة طبعا إكس موجودة هي إكس ناقص 2. تقول له مثلا هنا إكس ناقص 2 اسمة الجزء ده ب5 هيساوي ده نظره مين؟ أهو الجزء ده كده. ده كام يا شباب؟ متقوليش 10، لا ده كله 10 وده 4 يبقى ده 6. أقول له 6 اسمة الجزء التاني 4. أنا قسمت هنا جزء على جزء هيساوي جزء على جزء. تمام كده. وإذا عملت حاجة كده برضه بس ترتيب صح يبقى صح. اختصر على الاتنين وعلى الاتنين يا جماعة. دي فيها 3 ودي فيها 2. ضرب تبادلي يبقى 2 إكس ناقص 4. 3 في 5 ب15. تودي طرف ده بمشار موجب يبقى 2 إكس بس بتساوي 19 يا جماعة. اقسم على الاتنين وعلى الاتنين. الإكس بتساوي نص 19 9.5. الطرف التاني طبعا عندك برضه في زوايا قايمة اهي معناه إن في توازي. يبقى البي سي يوازي برضه هنا يا شباب الاي اف دي. طيب نفس الكلام بالظبط. فلاحظ إكس أهي ممكن تقول له إكس اسم 9 هتساوي الجزء ده اللي هو 10 ناقص إكس على 6 ممكن. أو الأفضل تقول له إيه؟ الكل يا جماعة اللي هو 18 الكل على الجزء اللي هو إكس.
هيساوي الكل هنا اللي هو كام؟ 9 زائد 6 15 على الجزء عندك اللي هو كام يا فندم؟ اللي هو 9. أنا عملت إيه؟ قسمت الكل على الجزء، هيساوي الكل هنا على الجزء يا جماعة. اختصر على التلاتة مثلا، على التلاتة دي فيها 3 ودي فيها 5. يلا يا جماعة، يبقى عندك 3 في إكس بتساوي كام؟ اضرب ده في ده، 54 قسمة 5 هتساوي عندك أداة فعل 1. يعني نفس السؤال اللي فات بالظبط، تقريبا نفس الأرقام. يبقى عندك هنا نحط 0 و10 و40 على 5 كام؟ يبقى 10 و8 من 10. بقول هنا يا جماعة في المثلث بي كيو ار، إذا كان نحط طبعا البيانات على الرسم أحسن، نحط كل حاجة على الرسم. الاس ار ب2.5 أهي، نحط بقى يا جماعة نقول 2.5. تي كيو 3 3 يا جماعة الجزء ده. البي تي 7.5، بي تي الجزء ده يا جماعة 7.5. والاس تي يوازي طبعا خلاص. أوجد بي اس، بي اس يا جماعة ده اعتبر مثلا طولها ولتكن اكس. هعمل ايه؟ نفس الكلام بالظبط، اقسم جزء على جزء يساوي جزء على جزء، او عايز تعمل الكل براحتك، بس الافضل هنا جزء، لان دي جزء اهي اكس موجود عندك هي جزء. اقول له الاكس مقسومة مثلا على 2.5 هتساوي 7.5 على كام؟ على 3. هنا يا جماعة كل الخيارات صحيحة، هم عند ايه؟ الترتيب. يعني قسمت اكس على 2.5، لو قسمت اكس على 7.5 صح، قول له 2.5 على 3 ده صح وده صح، من خواص مين؟ النسبة. الضرب التبديل يا جماعة، الإكس عندك هتساوي كام مرة واحدة؟ إكس هتساوي اضرب ده في ده، 2.5 ضرب 7.5 على كام؟ على 3، عشان منطقش نفسنا دي بالحسبة أحسن. آدي الحسبة، كله يا جماعة هو 2.5 ضرب 7.5 تقسيم 3، طلع 25 يا جماعة على 4، يعني بتساوي بالتقريب كام؟ الاس تي فين؟ الاس تي اهي 6 وربع، 6 وربع. نرجع كده للرسم تاني اهو، أقول له إكس بتساوي يا جماعة، طبعا ده على 3 هتساوي 25. واضحة كده؟ شوف اللي بعد كده إيه؟ عناصر المثلث المتشابه يا جماعة، عناصر المثلثات المتشابهة. يلا أول سؤال بيقول لك إيه؟ أوجد قيمة إكس. طبعا زي ما قلنا في أول درس يا شباب، في أول درس برضه، ضلع على نظيره يساوي محيط على محيط، نفس الشيء برضه يساوي ارتفاع على ارتفاع، يساوي متوسط على متوسط، منصف زاوية على منصف زاوية، كلها نفس الفكرة يا جماعة. فين هقول له إيه؟ ارتفاع اللي هو 6 على ارتفاع اللي هو إكس يساوي الضلع هنا 9، مناظر له كام؟ 12. واضح كده؟ اختصر، ممكن اختصر مثلا دي مع دي على 3 على 3، دي فيها 3 ودي فيها 4، ودي مع دي برضه اختصرها عادي، على 3 فيها 1 على 3 فيها كام؟ الاتنين. فإكس ضرب 1 بتساوي 2 ضرب 4 هتساوي 8. طب نيجي الطرف التاني ده يا جماعة اسمه متوسط، نفس الفكرة بالظبط، متوسط على متوسط هو ضلع على ضلع برضه يا جماعة. هقول له 10 على إكس هتساوي الضلع 15 على 12. اختصر دي مع بعضها، على 3 فيها 5 على 3 فيها 4، واختصر برضه دي مع دي عادي، 10 مع 5 فيها 1 فيها 2، يبقى عندك إكس بتساوي كام؟ 2 في 4 يساوي 8. هي كانت زيها بالظبط، نفس الأرقام، صدفة مش مقصودة يعني. هنا أول قيمة إكس برضه يا جماعة هون، لما تلاقي عندك منصف زاوية وفي تشابه زي كده، بعمل إيه؟ بقسم الضلع ده على ده، هيساوي يا جماعة ده على ده. طب افرض أنا عملت العكس، قلت مثلا 15 على 10، عادي كله إكس على 4 صح. أهم شيء أمشي إيه؟ حسب الترتيب. فهي حسب النظرية يقول لك 15 على إكس بتساوي 10 على 4، يبقى الجزء ده يا جماعة على الجزء ده هيساوي الجزء الأسود على الجزء الأسود زي كده. أقدر أختصر برضه عادي، مثلا بسط مع بسط على 5 فيها 2 على 5 فيها 3،
ودي مع اتنين في على واحد على اتنين فيها الاتنين، يبقى إكس بتساوي كام؟ إكس في واحد بتساوي اتنين في تلاتة يا جماعة 6. الطرف التاني نحاول نعمل نفس الكلام بالظبط. هتقسم 6 على إكس، 6 يا جماعة على الإكس هتساوي إيه؟ 14 على هنا على كام؟ اللي باقي من 18 اللي هو 18. الجزء ده يا جماعة عبارة عن إيه؟ 18 ناقص إكس. تمام كده؟ بطبق كده نظرية عندك، أقول له 6 مقسوم على إكس هتساوي 14 على الجزء اللي باقي من إكس اللي هو 18 ناقص إكس. نختصر يا جماعة، مثلا فوق وتحت ده بسط مع بسط، على اتنين فيها 7 على اتنين فيها 3، يعني ضرب تبادلي يبقى 7 في إكس ب7 إكس، 3 في 18 ب54 ناقص 3 في إكس بكام؟ ب3 إكس. نروح الطرف التاني بإشارة موجب، 7 إكس 3 إكس يدينا 10 إكس بتساوي 54. اقسم الطرفين على 10 عشان تجيب الإكس لحالها، يبقى إكس بتساوي، لما أقسم على 10 يا جماعة أحط رقم زي ما هو وأحط فاصلة بعد كام؟ بعد رقم واحد بس، لا بقسم على 10 طبعا على 100 يبقى بعد رقمين وهكذا. هنا الأسئلة يا جماعة عشان إيه عندك بيقول لك إيه؟ أوجد قيمة إكس برضه، أوجد قيمة إكس بالشكل ده هون. هقول له هنا إيه؟ العشرة قسمة 4 تساوي 15 قسمة إكس، أختصر على 5 على 5 دي فيها 3 دي فيها 2 دي مع دي برضه فيها إيه؟ مع 2 فوق هنا 1 يبقى إكس بتساوي 6. اختار يا جماعة إيه؟ الست. من خلال الشكل المقابل أوجد قيمة إكس. هنا يا جماعة في شيء برضه جميل جدا بالنسبة للتناسب، طالما دي 8 بيساوي بعض يا شباب، ده بيساوي بعض يبقى ده كمان يساوي بعض. أقول له هنا إيه؟ أقول له 7 إكس ناقص 2 بتساوي 4 إكس زائد 3. هات الإكس مع الإكس، أرقام مع الأرقام، 7 إكس ناقص 4 إكس يبقى 3 إكس، 2 بموجب يبقى عندنا 5 إكس مع 3 طرفين على 3 على 3 برضه، إكس هتساوي كام؟ 5 على 3 على 1 وباقي 2 1 وتلتين، أو تقول له تساوي 1.6 بالتقريب يعني يا جماعة. يفرض عدد أن يقيس عرض النهر، فعين الأطوال المبينة في الشكل المجاور، أوجد العرض التقريبي للنهر باستعمال المعلومات دي. طبعا عندي هنا في مثلثين قائمين الزاوية، الضلع ده 10 يناظر هنا يا جماعة المطلوب عرض، ده العرض يا جماعة، ده عرض النهر تمام اللي هو إكس يعني، سمي إكس. هنا 18 و22 ونص، تقول له هنا يا شباب أقدر أقول له كده مثلا إكس على 10، إكس على 10 يساوي 18 على 22 ونص. واضح كده؟ إكس على 10 يساوي 18 على كام؟ 22 ونص يا جماعة، ونعمل ضرب تبادلي يبقى 22 ونص إكس هتساوي 10 في 18 ب180. اقسم الطرفين على 22 ونص هتساوي كام يا جماعة؟ إكس بتساوي كام؟ 22 ونص 22 ونص ب45 يا جماعة، 45. 180 فيها كام؟ 45. 180 فيها 4 يبقى فيها من ده كام؟ يبقى فيها من ده 8. عايز تتأكد بالحسبة اشتغل بالحسبة مش مشكلة خالص. هنا بقول لك إيه؟ معامل تشابه مربعين 2 إلى 3، إذا كان المحيط الأصغر 150 فإن المحيط التاني يساوي كام؟ أقول يا جماعة لو 2 على 3، طبعا 2 دي الصغيرة يبقى الأصغر فوق 150 على نعتبره محيطه إكس، واضرب تبادل يا جماعة، أو اختصر الأول، اختصر بسط مع بسط على 2 على 1 على 2 فيها 75 يبقى إكس في 1 بإكس. 75 في 3 يا جماعة بكام؟ بدل 75 5 في 3 ب15 و7 في 3 ب21 يبقى 22 225 تشابه. بشكل مجاور إذا كان البي اس 12 ونص، أدا البي اس هنا يا جماعة 12 ونص، الاس 4 5 هنا 5،
البي تي ب15، أوجد التي كيو، اعتبر مثلا يا جماعة اعتبرها إكس دي. هنعمل إيه؟ هنقسم 12.5 على 15، ده على ده يساوي 5 على إكس عادي، واضرب يا جماعة تبادل، يلا 12.5 إكس، 5 ب15 ب75، اقسم يا جماعة الطرفين على كام؟ 12.5 و12.5، 12.5 بيدينا 25، صح كده؟ 75 فيها كام؟ 25 فيها 3، طب و15 فيها كام؟ 12.5 2، يبقى هنا بتبقى ب6. بعملها بالحسبة يطلع معاك الحل صح إن شاء الله. فشكل المجاور يا شباب، أوجد قيمة إكس، طبعا دي بسميها قطعة منصفة يا جماعة أو متوسطة، ده هي تمام كده. لما يكون دي في وسط يبقى دي يا جماعة القطعة دي بسميها إيه؟ قطعة منصفة بتوازي الضلع التالت وتساوي نصه، يبقى إكس بتساوي نص 35 بتساوي 17.5. المثلثات ده هم متشابهين حسب نظرية إيه؟ شوف 22 على 2 دي فيها 2، و20 على 10 فيها 2، والزاوية بتساوي زاوية يا جماعة، يبقى ضلع زاوية ضلع اس اي اس. السؤال ده بيقول لي معامل التشابه المثلثين ABC إلى اكس واي زد. هنا مهم يا شباب الترتيب، مهم جدا الترتيب. بدأ من مين؟ بدأ ب ABC، بدأ اللي فوق، اكس واي زد تحت. طيب الاكس واي زد منه 3 بس بالعربي يا جماعة، اللي هو الاكس واي. اكس واي هنا زي مين؟ اكس واي زي AB، صح؟ أنا هبدأ بالاي بي الأول. طب الاي بي بكام؟ 8، أقول له 8 اكس، ده معلش 6، أنا آسف، 6 على اكس واي ولا 3 يا جماعة؟ هتساوي 3 على كام؟ على 1 أو 3. في المثلث يا جماعة ده هو إذا كان جاب لي بيانات البي ب6 والبي سي ب15 والاي دي ب8 دي سي ب12، حدد إذا كان الدي إي يوازي ولا لأ يا جماعة. إمتى يوازي؟ ده هقسم مثلا ده على ده يساوي ده على ده يا جماعة، إذا ساوى نفس النسبة إذا خلاص هو يوازي، أو تقسم ده على ده وده على ده، نفس الكلام نفس الفكرة. تمام كده؟ نحط كده أرقام على الرسم يا شباب، نقول له مثلا البي إي ب6، أدي بي إي يا جماعة 6، عندك بي سي 15، بي سي كله كل ده 15، اي دي ب8، والدي سي ب12، الدي سي كله كمان اهو ب12. سهلة جدا، أقسم جزء على الكل، أقول 6 على 15، هل هتساوي التانية 8 على 12؟ اختصر دي واختصر دي، شوف كده يا جماعة معايا، نقسم على 4 وعلى 4 هيدينا 2 على 3. طيب هنا اقسم برضه على 3 وعلى 3 يا جماعة، على 3 وعلى 3 هيدينا كام؟ 2 على 5. طبعا مختلفة، صح كده؟ مختلفة، أقول هنا إيه؟ غير متوازية، غير متوازية. هنا نشوف اللي بعده.